النسر من نوع الطيور الجوارح، حيث يعيش هذا النوع من الطيور في عدد كبير من مناطق العالم، ويمتاز بالعديد من الميزات والسمات التي تميزه عن الأنواع الأخرى من الطيور والحيوانات. إلا أن النسور في يومنا هذا معرضة لخطر الانقراض، إذ نتج ذلك من قلة الغذاء المناسب لها، فالنسور كما هو معروف تقتات على الجيف، وقد قلت أعداد الجيف بشكل عام نتيجة لتطور الطب البيطري الذي قلل من أعداد الحيوانات النافقة. ومن العوامل الأخرى التي أدت إلى تناقص في أعداد النسور عملية الصيد، إلى جانب القضاء عليها من خلال استعمال المواد الكيميائية التي تقتل الجيف وتستقر في أجساد النسور بعد تناولها لهذه الجيف. ومن مميزات النسور أن لها أجنحة طويلة ذات عضلات قوية تساعدها على الطيران على ارتفاعات عالية جدا، كما تساعدها أيضا على قطع مسافات طويلة، وأيضا تمتاز بقدرتها على الإبصار الحاد، بالإضافة إلى أن لها مخالب حادة جدا كبيرة الحجم ومعقوفة أيضا، كما أن لها منقارا حادا ومعقوفا أيضا. وكل هذه الصفات والميزات الجسمانية التي حباها الله بها حتى تجعلها قادرة على التواؤم مع متطلباتها الغذائية، بعبارة أخرى حتى تصير قادرة على تمزيق الطعام وتقطيعه وأكله. في النهاية، لا تنسوا الاشتراك في القناة تحفيزا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله، في حفظ الله ورعايته.